السلام عليكم، انا احمد سمير، اهلا بكم في فيديو جديد. النهارده اتوقع عرض ماني ان ذا بانك، بس قبل ما نبدا عايزك تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدا في العرض اللي هيتلعب في كندا يوم السبت اللي جاي. هيبقى السبت بالليل فجر الحد، هيبقى الساعه 2 الصبح مش 3، مش زي باقي العروض، هيبقى الساعه 2 قبلها بساعه. وفي العرض فيه 5 ماتشات، فهناخد ال5 ماتشات ونتوقع ايه اللي ممكن يحصل في ال5 ماتشات دول. فعلى حسب توقعاتي الشخصيه، مش يعني تحليلات اللي هي بتوع المحللين بتوع المصارعه، واللي عايز يتوقع اللي هو عايز يقوله براحته، لكن انا قعدت وحللتها كده في دماغي وقلت ان هي دي توقعاتي وهقولها وخلاص بقى، اللي يحصل اللي يحصل يعني مش هتفرق. فخلينا نبدا على طول باول ماتش في العرض، وهو ماتش على لقب الانتر كونتيننتال تشامبيونشيب او لقب القارات ما بين البطل سامي زين ضد برون بريكر. طبعا دي عداوه كانت كويسه، شفنا سامي زين هو اللي راح لبرون بريكر وقال له ان انت لو عايز تتحداني على اللقب بتاعي في اي وقت وفي اي مكان، فبرون بريكر قال له خلاص في ماني ان ذا بانك وهنلعب، واتفقوا ان هم يلعبوا في ماني ان ذا بانك. طبعا شفنا برون بريكر في الفتره اللي فاتت يعني عامل اداء ممتاز ومش همه اي حد وبيخش يدمر اي مصارع، وشفناه قبل كده دمر ريكاشيه ووداه المستشفى وعمل كذا حاجه. فمصارع قوي جدا ومطالع في طريق صعود يعني كويس جدا من ساعه ما صعد للمين روستر. لكن على الناحيه الثانيه عندنا سامي زين اللي فايز باللقب من جونتر اللي قعد بيه 666 يوم. ف حته ان سامي زين يخسر اللقب بتاعه يعني احتاجت فتره طويله، واعتقد ان هي محتاجه وقت اطول كمان، وخصوصا ان سامي زين بيلعب الماني ان ذا بانك دي في تورنتو في كندا، فيعني ده المكان بتاعه او بلده، فصعب ان هو يخسر من برون بريكر في بلده، رغم ان فينا توقعات كتير جدا بتقول ان برون بريكر هو اللي هيفوز. وانا يعني لو فاز برون بريكر عادي ما عنديش مشكله ومصارع كويس، لكن شايف ان سامي زين هو اللي يستحق ان هو يفوز في الماتش ده. وشفناه حتى في اخر برومو بيقول لي برون بريكر كذا واحد زيك قال ان هو عايز يدمرني، وانا قدرت ان انا افوز عليهم واتخطى الصعوبات دي. فانا اتوقع ان سامي زين هو اللي هيفوز بالماتش ويحافظ على اللقب بتاعه. فدي محتاجه برضو حاجه، لان مش عايزين نهز صوره برون بريكر، فمش هينفع ان سامي زين يكسب كده بطريقه عاديه كده، برون بريكر هنضر البناء بتاعه. فممكن يكون مثلا برون بريكر يعني يجي يعمل سبير مثلا لسامي زين فيدخل في الباريكيد او يدخل في سلم او يعني ممكن يدخل في اي حاجه بالغلط، فده يخلي سامي زين يقدر يعمل تثبيت سريع على برون بريكر. فمش مش شايف لها طريقه اكتر من كده او اسهل من كده انه ممكن سامي زين يفوز بيها. لكن لو فوز يعني كلين تماما صعب على برون بريكر، علشان ما نهزش البناء القوي بتاعه في الرو. فده توقعي، سامي زين هيحتفظ باللقب ونروح بعد كده للماتش اللي بعده. والماتش الثاني معانا هو ماتش سداسي تكتيم ما بين كيفن اوينز وكودي رودز وراندي اورتن ضد البلاد لاين. احنا ما نعرفش مين فيهم اللي يلعب من البلاد لاين، هم لسه ما اختاروش، هم اختاروا من نفسهم. لكن ايا كان مين اللي هيلعب منهم، انا شايف ان العداوه بينهم كويسه جدا ومشتعله الفتره الاخيره. وعندنا كمان ان كيفن اوينز وراندي اورتن عاملين تاك تيم كويس جدا مع بعض الفتره اللي فاتت، ومعاهم طبعا انضم لهم كودي رودز لان هو كمان ما بيطقش البلاد لاين، فهيعملوا ماتش كويس جدا بينهم صراحه. لكن انا شايف ان البلاد لاين هم اللي هيفوزوا في الماتش مش فريق كودي رودز. وده يعني لسبب ان البلاد لاين من ساعه راس المنيا هم ضموا 3 اشخاص، طبعا جيكوب فاتو وتاما تونجا وتونجا لوا، فمحتاجين ان هم يثبتوا قوتهم بفوز قوي على فريق زي فريق كودي وراندي وكيفن. فلازم ان هم يفوزوا في ماتش زي ده علشان يبنوا نفسهم ان هم يعني عصابه قويه. لكن لو هنقعد نخسرهم كل فتره فمش هينفع ان هم يعني يبقوا في القمه اللي الدبليو دبليو عايزه تحطهم فيها. فاعتقد فوز البلاد لاين، وممكن بعد كده نشوف في سمر سلام كودي رودز بيلاعب سولو سيكوا على البطوله بتاع كودي، ممكن فهنشوف ايه اللي هيحصل. لكن انا توقعي رايح مع البلاد لاين. وكيفن اونز هو نعم من كندا، بس ما عنديش مشكله ان هو يخسر وسط تاك تيم، ممكن هو ما يتثبتش عادي، بس مش هينفع ان احنا نخسر. عشان كده انا قلت برضه سامي زين هو اللي يكسب،
لان مش هينفع اتنين من كندا يلعبوا في كندا ويخسروا هما الاثنين في نفس الليله، كيفن وسامي. فكيفن يخسر، سامي يرد الحق بتاع ان واحد من كندا وبيلعب في كندا. فتوقع الماتش الثاني نهائي هو فوز البلاد لاين بالمباراه. نروح بعد كده للماتش الثالث وهو على لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب ما بين البطل داميان بريست ضد سيس رولينز. عاملين عداوه كويسه، وفي شرط للماتش ده ان لو سيس رولينز فاز لازم داميان بريست يسيب الجاجمنت داي، ولو داميان بريست فاز سيس رولينز ملوش حق ان هو يطالب بفرصه على اللقب طول ما داميان بريست هو البطل. فالشرط كويس، لكن انا شايف ان طبعا ما ننساش ان في جونتر مستني اللي هيكسب منهم علشان يلعبوا على البطوله في سمر سلام. فمن حيث المنطق كده انهي الماتش الاكبر ان يتعمل فيه سمر سلام، جونتر ضد داميان بريست ولا جونتر ضد سيس رولينز؟ بطبيعي ان هي جونتر ضد سيس رولينز، فعلشان كده انا هروح مع سيس رولينز ان هو يفوز بالماتش. وعلشان كمان ان داميان بريست هو عمل فتره كويسه باللقب من ساعه راس المنيا، فيعني كويس جدا ان هو خد اللقب الفتره دي، زائد انه محتاج القصه بتاعته مع جاجمنت داي تخش فصل جديد، لان خلاص لو هو خسر فبالتالي لازم يسيب الجاجمنت داي وسط الخلافات اللي بتحصل ما بينهم في الفتره الاخيره. فممكن حتى نشوف فين بالر، هو اي نعم سيس رولينز دايما بريست قال فين بالر ما تتدخلش في الماتش ده، ممكن نشوف فين بالر بيتدخل برضه ويتسبب في خساره داميان بريست. فبالتالي هيكون بقى في خلافات ان انت لازم تسيب الجاجمنت داي، ودوكا يقول له انت اللي عملت كده، فممكن يحصل في خلافات والقصه تبقى احسن مع الجاجمنت داي. فخليني اروح مع سيس رولينز يفوز علشان يروح يقابل جونتر في سمر سلام على اللقب. فتوقع النهائي فوز سيس رولينز، واصلا كان سيس رولينز هو البطل قبل ما يتصاب وداميان بريست خد اللقب بداله، فسيس رولينز خف من الاصابه، فبالتالي المفروض ان احنا نديله اللقب بتاعه تاني على انه يستحقه بصراحه. نروح بعد كده للماتش الرابع وهو ماني ان ذا بانك للسيدات، واللي بيتكون من 6 مصارعات وهما نايومي، تشيلسي جرين، زوي ستارك، ايو سكاي، وليرا فالكيريا، وتيفاني ستراتين. والله هم كلهم يعني يقدروا يفوزوا بالشنطه وما عندهمش اي مشكله ان هم يفوزوا، لكن انا شايف هي شخص واحده بس هي اللي تقدر ان هي تستحق اكتر منهم، وهي بصراحه تيفاني ستراتين. زائد كمان ان نايا جاكس عامله تحالف مع تيفاني ستراتين مؤخرا، فممكن نشوف تدخل من نايا جاكس علشان تساعد تيفاني ستراتين تفوز بحقيبه الماني ان ذا بانك. اما بالنسبه لتشيلسي جرين ممكن تعمل شويه يعني انترتينمنت او متعه في الماتش مش اكتر، ممكن بايبر نيفن تخش تساعدها ممكن لا. زوي ستارك شغاله في قصه مع سونيا ديفيل وشينا بيزلر وهي اصلا تاك تيم. عندنا مثلا نايومي عامله تحالف كويس مع بيلي، فما اعتقدش ان هي هتفوز. ايو سكاي مشغوله اصلا في حته الدامج كنترول اللي بيحاولوا يتغيروا، وعداوتهم مع البا فاير وايلا دون وكاتانا تشانس وكايدن كارتر وليرا فالكيريا. حتى ليرا فالكيريا لسه قايله اهو ان هي داخله معاهم في القصه دي، فبرضه ليرا فالكيريا كويسه واختيار كويس ان هو يفوز، لكن انا مش متوقعش ان هي اللي هتفوز. ويعني كده هم كلهم مش ناقصين بصراحه يعني انهم يحتاجوا حقيبه الماني ان ذا بانك، لكن تيفاني ستراتين الفتره الاخيره عامله اداء كويس جدا، زائد التحالف مع نايا جاكس، فاعتقد ان هي الاقوى للفوز بالماني ان ذا بانك. نروح بعد كده لاخر ماتش والماتش الاقوى في العرض كله، وهو الماني ان ذا بانك للرجال. طبعا متكون من 6 مصارعين: جاي اوسو، تشاد جيبل، ال اي نايت، درو ماكنتاير، اندرادي، وكارميلو هيز. خلينا ناخد مصارع كده احتماليه فوزه بالشنطه ايه. بالنسبه لتشاد جيبل صعبه جدا ان هو يفوز بسبب ان هو في قصه اصلا مع الوايت 6، ومش بعيد ان هم يتدخلوا في الماتش ويمنعوه ان هو يفوز، فحته تشاد جيبل دي صعبه بصراحه بالنسبه لي ان هو يفوز بالماني ان ذا بانك. المصارع اللي بعد كده اندرادي احنا ما شفناش ليه اي بناء قوي الفتره اللي فاتت، هو مجرد كسب وفاز بالماتش بتاع التأهيلي وعمل برومو او 2 وخلاص، لكن ما شفناش ليه بناء يعني مثلا يوحي ان هو هيفوز بالماني ان ذا بانك، فما اعتقدش ان اندرادي هيفوز، واصلا هو مش محتاج، يعني اندرادي اسم كبير لوحده.
اللي بعد كده ال اي نايت برضه داخل في قصه مع لوجان بول، وهيلعب على لقب الولايات المتحده في سمر سلام ضد لوجان بول، فمش محتاج الشنطه، فبالتالي ال اي نايت بره الموضوع. كده ناقص 3، واللي ال3 دول انا محتار بينهم مين اللي هيفوز، درو ماكنتاير ولا جاي اوسو ولا كارميلو هيز. بالنسبه لدرو ماكنتاير احتماليه فوزه هتتوقف على حاجه واحده فقط، هل هيدخل سي ام بانك في الماتش ولا لا. لو دخل سي ام بانك هيمنع درو ماكنتاير ان هو يفوز للمره الثالثه على التوالي، علشان تبقى العداوه خلاص وصلت للقمه ويلعبوا ضد بعض في سمر سلام. فانا اعتقد ده هو ده اللي هيحصل بصراحه، ان درو ماكنتاير مش هيفوز بسبب سي ام بانك. واصلا مش محتاج ان هو يفوز، لان هو معاه عداوه ضد سي ام بانك وهيلعبوا في سمر سلام، فان انت هتاخد الشنطه او حتى هتاخد الشنطه وتعمل كاشن وتفوز بلقب، فمش عايز ماتش سي ام بانك ضد درو ماكنتاير على لقب، هو مش محتاج لقب بصراحه، هو كده كده مولع لوحده. فناس كتير يعني بتقول ان درو ماكنتاير هو اللي هيفوز، لكن انا بصراحه مستبعده بره الموضوع بسبب اللي انا قلته ده. ناقص 2 بعد كده هما جاي اوسو وكارميلو هيز. جاي اوسو بصراحه هو يعني مرشح كويس جدا، وما عنديش اي مشكله ان هو يفوز، لكن مشكلتي في حاجه واحده وبسيطه جدا، ممكن الناس تقول ان هي بسيطه، لكن انا حاسس ان بسببها مش هيكسب، وهي ان هو اصلا على الغلاف بتاع ماني ان ذا بانك، فعلى الغلاف وماسك شنطه، فيعني صعب قوي ان دبليو تحط الغلاف من زمان وهو ماسك الشنطه وتخليه يكسب برضه في الاخر، يعني انت كده حارق لي النتيجه من بدري قوي. فيعني غالبا اللي بيكون على الغلاف وماسك حاجه زي كده يعني دي ترويجيه اكتر من ان هي تديلك النتيجه. فبصراحه حاسس ان جاي اوسو مش هيفوز، وتوقعي هيروح لكارميلو هيز، هو اللي هيفوز بلقب ماني ان ذا بانك. كارميلو هيز تحس ان هو الحصان الاسود في الماتش، وماشي كده يعني الناس مش واخده باله منه، ماشي من تحت الترابيزه كده خلف الكواليس وسط الناس دي كلها والوحوش دي كلها، فحاسس ان هو اللي هيفوز بالماتش، لان قال كذا مره في برومو ان انا اللي هفوز بالماتش مش الناس الثانيه. فبصراحه حاسس ان هو اللي هيفوز، وهو الاكثر يستحقها منهم بصراحه، يعني حتى ال3 اللي انا متوقع ان ممكن يفوزوا سواء درو ولا جاي ولا كارميلو. درو ماكنتاير مش محتاج اصلا ان هو يفوز، اسمه كبير وفاز بكذا لقب عالم وراح يلعب سي ام بانك في سمر سلام، فمش محتاج. حتى جاي اوسو مين ايفنت، جاي اوسو عامل اسم كبير جدا والناس يعني اوفر مع الناس، فبرضه مش محتاج شنطه يعني. انما اللي محتاج بصراحه منهم هو كارميلو هيز، لان لسه صاعد للمين روستر ومحتاج ان هو يثبت نفسه، والمستقبل لسه قدامه كبير يعني، فاعتقد ان هو اللي محتاج الشنطه اكتر واحد فيهم من الباقي. فتوقعي النهائي خلاص كارميلو هيز، وانا وحظي بقى اللي يحصل. ودي توقعات ال5 ماتشات للماني ان ذا بانك. هل هيحصل عودات في ماني ان ذا بانك ولا لا؟ والله عودات، ولو هنعتبر سيم بانك ممكن يرجع ممكن نعتبرها عوده، ما عنديش مشكله لو هيرجع علشان يمنع درو ماكنتاير يفوز. ايه تاني؟ ممكن الوايت 6 يتدخلوا زي ما قلت ويظهروا في العرض، لكن عودات كبيره ما اعتقدش. لسه العودات الكبيره قوي دي ممكن نشيلها لسمر سلام مش لماني ان ذا بانك. فدي توقعات ماني ان ذا بانك. المهم هو تقولوا لي توقعاتكم تحت في التعليقات علشان اشوف انا يعني عندي حق في اللي بقوله ولا انتوا ارائكم مختلفه تماما عني. وبس اتمنى تشترك في القناه لو مش مشترك وتعمل لايك للفيديو. استنوا فيديو تحليل ماني ان ذا بانك بعد العرض على طول. وبس ده كان كل اللي عندي في الفيديو النهارده. كان معكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.